انا جاي اطمنك دلوقتي يا حاجه ان الحق رجع لاصحابه، ولو ان انا واثق ومتاكد ان انت مطمنه وعارفه ان الحق هيرجع. انت اللي كنت بتشجعيني دايما، انت اللي كنت بتقولي لي يوم من الايام ان حقنا هيرجع، والنهارده بذكر وفاتك حقنا رجع. بس ايه لازمتها فرحتي وانت مش معايا؟ ده انت كنت امي واختي وحبيبتي، ليه سبتني اتعذب بفراقك؟ ده انت كنت دنيتي وجنتي، ليه مشيت وسبتني في نار الدنيا؟ وحشاني ياما، وحشاني، اتحرمت منك بدري ياما، نفسي تناديني يا ابني، وحشني دعائك ليا يا حاجة. بس انا واثق ان انت دلوقتي في مكان احسن من الدنيا.